واش الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. راني رجعت لكم فيديو جديد الدراري. المهم الدراري، في هاد الفيديو غنشرح لكم طريقة كيفاش تحصلوا على الجواهر الوردية مجانا وبطريقة سريعة الدراري. قبل ما نبداو فيديو الدراري، اللي ما مشتركش في القناة يدير اشتراك وفعل مع الجرس باش يوصلو كل جديد. يلا الدراري، خليكم مع الفيديو، نبداو مع الشرح. وهذا هو الحدث، الاسم الحدث الدراري الغميضة كما كتشوفوا. هذا هو الحدث الدراري، والحدث الدراري خصكم تجمعوا هاد الجواهر الوردية قبل 25 في الشهر الدراري. 25 في الشهر نزلوا هاد السكينات الدراري، يمكن لكم بهاد الجواهر تشريو السكين اللي خصكم الدراري. كما كتشوفوا الدراري خصكم تجمعوا 20 جوهرة الدراري. كما كتشوفوا انا يلا لعبت واحد، لعبت جوج ال game، 5 الجواهر عندي هنايا وقريب ل5 اخرى. المهم الدراري، في هاد الفيديو نوري لكم الطريقه كيفاش تجمعوا هاد الجواهر وال mode اللي تدخلوا عليه اللي تجمعوا فيه الجواهر الدراري بطريقه سهله الدراري. يلا الدراري، ندخلوا لل mode ونكملوا الشرح ديالنا. كما كتشوفوا الدراري، هذا هو ال mode، فيه كيلي واد وماكس. هذا هو الدراري كما كتشوفوا، اسمه الغميضة، تجبروه طلع لكم في الواجهة الدراري. كتدخلوا على هذا هو ال game الدراري اللي تجمعوا فيه ال token. كما كتشوفوا الدراري، هذا هو ال game كما كتلعبوا الدراري الغميضة، كتخبعوا كما كتشوفوا. الاخرين كيف تشوفوا عليكم الدراري صوم يقتلوكم الدراري. يعني الدراري خصكم مجرد نقطة الدراري. ديما الدراري ما تديش النص. ربحنا في هاد ال game الدراري. الدراري مكديش منكم بزاف، تقريبا واحد 7 دقايق على ما اظن، 7 دقايق 8 دقايق كيكون ال game الدراري. كما كتشوفو كنتخبعو، هي الطريقة تخبعو، خصكم يجيبوكم الدراري احسن باش ديو booyah، ومن بعد عاود تخبعو نتوما كتفتشو عليهم الدراري. هذه الطريقة كنلعبو فيها ال game، طريقة سهلة. وهيدا الدراري تجمعو ال token ديالكم، هيدا كتحصلو على الجواهر الوردية الدراري بالطريقة هادي. كما كتشوفوا الدراري ال game تسالا. كما كتشوفوا الدراري ال game تسالا. كما شفتوا قبيلة كان يلا عندي 5 الجواهر، دابا وصلت ل5 الجواهر الثانية الدراري. كما كتشوفوا الطريقة سهلة الدراري، مجرد كتلعبوا ال game، كل game الدراري فيه 7 دقائق تقريبا، ساعة الدراري، 40 دقيقة، 40 دقيقة الدراري تجمعوا فيها الجواهر كاملة. يلا الدراري خليكم معايا نكمل اخر game الدراري ومن بعد نرجعو نديو الجواهر الدراري. يلا كما كتشوفوا الدراري ختمناها، كملنا اللعبة الدراري، لعبنا جمعنا كما كتشوفوا 20 دياموندا ديالي جمعتها الدراري، ناخدوهم. كما شفتوا الدراري هذه هي الطريقة باش تجمعوا 20 دياموندا الدراري، باش تجمعوا هاد الجواهر الوردية الدراري قبل 25 شهر الدراري، حيتاش في 25 شهر الدراري كما كتشوفوا ينزلوا هاد السكينات، خصكم ضروري تجمعوا هاد الجواهر باش تقدروا هاد الجواهر الدراري تشريو هاد السكينات، ال skin اللي خصكم الدراري. وهذه هي الطريقة الدراري كما شفتوا، هذه هي الطريقة باش تجمعوا جواهر الوردية، طريقة سهلة الدراري وسريعة الدراري. كما كتشوفوا تقريبا انا في مدة 40 دقيقة الدراري كنت جمعت الجواهر كاملين الدراري. كما كتشوفوا وما كيطلبش منكم الامر الوقت بزاف الدراري، 7 دقائق تقريبا كل game كيدي لك 7 دقائق تقريبا، 4 5 الجيمات الدراري غتجمعوا الجواهر ديالكم. المهم الدراري هذه هي نهاية الفيديو، نتمنى يعجبكم الفيديو. اللي ما مشتركش في القناة كما قلت لكم الدراري اشترك الدراري، ما خسر والو، فعل الجرس قبل ما يتسال هذا الفيديو الدراري. قبل ما تمشيو ما تنساوش واحد like واحد commentaire زوين الدراري. ويلا الدراري تشوفوا فيديو جديد.